اهلا البنات، صباح النور. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيانه؟ واللي كيشوف الفيديو في العشية مساء النور. دايرين كلشي بخير؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا دائما في احسن الاحوال نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو. مرحبا والف مرحبا البنات. انا هنا بديت معكم الفيديو من الصباح كيف ما كتلاحظوا. كنفيض الحليب، كنشحر بريريد ديال اتاي باش نفطروا. المهم البنات، هنايا بديت معكم هذا الفيديو من الصباح كيف ما كتلاحظوا. راني حيدت ال rideau ديال الكوزينة، راه الصباح هذا بديت معكم هذا الفيديو من الصباح هكا، ما بقيتش عاقلة شحال كانت في الساعة. المهم راه الصباح هذاك كيف ما كتلاحظوا فيضنا حليبه، شحرت اتاي، حطينا فطرنا. المهم البنات، انا بغيت نشارك معكم الغدا ديالي ديال هذا النهار النيت. بطبيعة الحال كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي طريفات ديال هادو، راهم طريفات البنات ديال الفخاد bébé، مقطعين هكا tranches على شكل دوائر. كنغسلوهم مزيان بطبيعة الحال، كنجيبوهم من قبل، كنغسلوهم مزيان ونحمضوهم ونحيدوا لهم الجلدة. وهنا كيف ما كتلاحظوا التوابل، عندي شوية الابزار، سكينجبير، الخرقوم، عندي قزبور يابس، عندي العطريه ديال الدواجن هكا، عندي تما معدنوس، وعندي معلقه صغيرة ديال السمن، وعندي واحد العويد ديال القرفه. صافي البنات، هادشي اللي غادي نحتاجو هكا في التوابل اولا العطريه هكا باش غادي نشرمل هاد الدوائر ديال la dinde، ديال الخيضات ديال bébé. نضيف هكذا واحد 4 ديال الضروس ديال الثومه هكا مع الثومه ولا حكوهم، غادي نضيفهم على ديك الشرموله 4 ضريسين ديال الثومه. البنات كيف ما قلت لكم الفخاد كنجيبو هكا داك اللحم ديال la dinde من قبل بنهار، كنغسلوه مزيان، كنحمضوه، نحيدوا له ديك الجلدة ونديروا له الملحة الحامض. ما كتعرفوا البنات اللحم ديال bébé راه الا ما غسلتوهش مزيان وما المهم يكون على حقه طريقه، تحيد له ديك الجلدة وتحمضو مزيان في الحامض والملحه، وعاد كتغسلوه وتستيه، كتغسلوه هكا وتصفية وتخليه يقطر وتجمعوه عاد في الفريكو ديالك. كما كتلاحظوا انا هنايا راني جبتو البارح، غسلته مزيان، خليته هكا في الشبيكه كيقطر، ولا غد ليه في الصباح كيف ما كتلاحظوا هنايا راه صبح ليه قاطر ناشف. صافي كنشرملو بهاد الشرموله هذيك اللي كيف ما شفتو في الاول، وراه كيجي بنين البنات. خصك غير تعرف طيبو، كما كتعرفوا la dinde راه الا ما قومتوش على حقو طريقو راه ما كيجيش مزيان، هو راه مزفر، راه ما كيجيش مزيان الا ما درتيلوش هكا هذا القوام ديالو، تعطيه العطريه مزيان والشرموله مزيان، قزبور يابس، الثومه، معدنوس طري، والعطريه كلها شوية شوية من الحاجة، السمن طويل ديال القرفه، معلقه صغيرة ديال السمن. صافي الا كان عندكم الوقت البنات خليوه هكا، غير خليوه يشرب، ما كانش عندكم صافي كتردوه على البوطه هكا، كديروه على عافية مهيله وكتردوه يتشحر غير ديك العطريه ديالو. ديك العطريه راني درت فيها كاس ديال الماء وعاد بديت كندير فيها دوك الفخيضات ديال bébé ما كتلاحظوا هنايا. صافي كنخليها كيتشحر واحد شوية، كيزيد داك اللحم كيتشرب التوابل. صافي كتخليه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق على عافية مهيله. هنايا كيف ما كتلاحظوا عندي واحد 2 ديال البصلات اللي قطعتهم على شكل جوانح هكا، شكل طولي. صافي وكنضيف عاوتاني ديك البصله على داك اللحم ديال la dinde ديالنا، كنخليه حتى هو واحد شوية تشحر. هنايا عندي واحد الكاس الا ربع ديال الزيت المائدة وزيت البلدية مخلطين. صافي البنات، هادشي اللي غادي نديرو هنايا في هذا اللحم ديال la dinde بهاد الطريقة هادي كيجي ما تشبعوش منه البنات، والله اللي كلاوه عندي كلهم حماقوا عليه، جاهم غزال والله الا جاهم ما تقولش la dinde. صافي خليته تشحر عاود واحد شوية، البصله عاود تشحرات حتى هي تسرخات شوية. صافي البنات كنحرك هكا شوية وكنضيف واحد القليل ديال الماء فاش يطيب لنا داك اللحم ديال la dinde غير شوية. المهم عينينا ميزاننا ما نكثروش الماء، لان البنات اللي كاين اللي ما كيحيدش الجلدة اللحم ديال bébé كيبقى داك اللحم ديال bébé مجموع واخا يفوت فيه شوية الطياب. انا هنايا ما كنبغيش الجلدة ديال. ديك الجلدة ديال اللحم دبيبي كنحيدها، كنضيف الماء ديالي غير القياس ديالي باش ما كنرخفش عليه في الطياب. ها نتوما كما كتلاحظوا هنايا راني كنقفل كنسد عليها، درت الزفاره ديالي صافي، وكندير في عافية متوسطه ونخليه يطيب. كيف ما قلت لكم ما نرخفش عليه لانني حيدت له الجلدة، و الا رخفت عليه غادي داك اللحم يتشتت ليا. المهم غير القياس وصافي، نحس به طاب ونطفي عليه. كيف ما كتلاحظوا البنات هنايا صافي راه رديت الكوكوط ديالي كطيب، ودرت واحد العجنه ديال الملاوي. كيف ما كتلاحظوا راني عجنت البنات كما كتعرفوا العجينة عادية بالفورص والقمح والمليحه والماء شوية هكا ما دافي اولا غير من الروبيني، لان دابا راه الحال سخون. صافي عجنت عجينتي وخليتها شوية ترتاح، ودزت هنايا كنفرق عادي، كندير الملاوي ديالي عاديين. كما كتلاحظوا راني بديت كنطيب ونفرق، كنطيب ونفرق. هنايا الولد ديالي، ولدي الكبير غادي يمشي لواحد المدينة واحدة اخرى، كنوجد له هكا مليويات وهكا ما يدي معاه، المهم غير غادي يتغدى وغادي يخرج. كيقول لي ماما بلا ما تعذبي راسك دابا نشريهم وهكذا، كنقول له لا ولدي نصايب لك ديال الدار تديهم معاك. كندير له هكا دوك 10 دوك 12، كيبدا يفطر هكا بيهم في الصباح. كيجيو البنات زوينين، كنديرهم عاديين وكنفرقهم بديك المايزينا. كما لاحظتوا راني كنفرق الملوي، شوفوا كيف كيجي منفوخ، كنفرقوه بالمايزينا كيجي غزال، حسن ما تفرقوه بالدقيق الفورص ولا القمح، كتفرقوه هكا. الا كانت متوفرة المايزينا كيجي غزال ومفرق، شوفوا كيف كيتنفخ وكتفرق الورقة على اختها وكيجي غزال. هذا الملوي كيجي فن وهشيش ورطب، ويبقى معكم شحال ما حتى لسيمانه يبقى ما كيجرى له حتى حاجة، ما ديروش فيه الخميره. انا عاجنه هنا غير مليحة كيبقى شحال ما، هانتوما كتلاحظوا شحال ما. دابا هادشي كله درتو لولدي يديه معاه، غادي نفرقوه هنايا باش يبرد شوية عاد نجمعوا له، ما نجمعوش وهو سخون. الكبيدات ديالي هانتوما عجنت له هنايا كمية كبيرة باش والله الصباح كيجبدهم كيفطر بهم. وجمعت له هنايا واحد الطاسه ديال الحلوة هكا، كانت عندي الحلوة متوفرة عندي هنايا في الدار، وجمعت له هكا طويصه شكلتها له كل شوية كل شكل شوية هكا طويصه ديال الحلوة، وواحد الطويصه ديال الزميطه. كما كتعرفوا راه كتبقى لنا الزميطه عاوتاني من رمضان، حنا ما كناكلوهاش في رمضان كتبقى ليا. صافي هنايا جمعت له داكشي كامل اللي يدي معاه. وهنا البنات راني كنشارك معكم اي حاجة كنديرها كنشاركها معكم. هنايا دزت عاوتاني جبت هذا ال rouleau، هذا الكاغيط كما كتعرفوا، هذا الكاغيط اللي كيلصق كنت شريته بشحال هادي، شريته تكون هادي شي شهر ملي شريت هذا ال rouleau هذا. قلت نديرو هكا على الماكينة ديال الماعن، الماكينة ديال الصابون هكا باش ما كيبداوش يتقاسوا بالماعن وكيبداو يتقشروا ويتجرحوا هاد المواكن. قلت شي حاجة اللي تكون لاصقه عليهم باش كتبقى لنا الماكينة مزيانه ما كتشرط ما والو، انها كتقاس بشي حاجة ديال الماعن. كما كتلاحظوا انا هنايا درتها غير في الجنب ديال ال potager، الماكينة ديال الاواني دايرها غير في الجنب ديال ال potager، وقلت نغلفها باش تبقى ليا مزيانه من الفوق باش ما تشرط ما يجرى لها حتى حاجة. كنحط فوق منها هكا غير كنزير كنعمر ليها هكا ال potager، كنخدم حتى فوق منها. والله الا البنات كنخدم حتى فوق منها، كنحط حاجة هكا الا وجدت هكا طبيصلات ديال شي حاجة كنحط فوق منها باش ما تسخدش ليا. قلت ندير لها هاد الورق اللاصق هذا، وغير كتكرفس الورق اللاصق كتحيدو وكدير ورق واحد اخر، وهاد الماكينة كتبقى هكا مزيانه. هانتوما البنات كناخذ العبار، كنشد العبار هكا ديال فوق الماكينة ديالي وكنقطع، كنحيد داك الورق وكنلصق. عملية ساهله. من الافضل البنات اللي عندكم هكا فران، ماكينة الماعن، ماكينة الصبين هكا ديال الملابس، اي حاجة هكا فاطمة دير فوق منها شي توبه ولا، كنفضل انا هكا هاد الورق اللاصق هكا كيجي زوين، وكيجي هاد الورق رخامي. راه كاينين الاشكال والانواع ديال هاد الزواقات ديال هاد الورق، المهم كتاخذوا شي زواقه اللي كتعجبكم وكتبقاو هكا. من الاحسن ها نتوما البنات كنت انا دايرة غير هاد الميكا ديال الطبلة، صافي طلعت لي في راسي مبقاتش عاجباني. ها نتوما البنات فوق الفران ديال الاستيمات ديالي مسحته، وغادي نضيف عليه هاد الورق. واخا كان كيسخن الفران البنات، كنت كنقول راه غير نبدا نطيب في الفران ويسخن غادي يبقى يتحيد، بقى لاصق، والله الا بقى لاصق البنات، بقى مزيان. المهم كيدوز وقتو وكنحسو به عاوتاني ما بقاش مزيان كنحيدوه، ما كيبقى لا لاصق لا حتى حاجة، كيتحيد البنات. ما تقولوش راه غادي يبقى لنا هكا لاصق زعما ويضيع لنا الوجه ديال الفران ديال فوق الفران. صافي هنايا شديت العبار ديال الفران ديالي شحال فيه، هانتوما البنات شديت العبار وغادي نقطع داك القياس ديال العبار اللي عندي فوق الفران ديال الاعتماد. هانتوما البنات هاد الورق اللاصق كيعاونك، لان غير كتقلبيه من اللور داك الورقة اللي لاصقه فيها السطر راه مشرطه وفيها الارقام، ساهل باش تقطعوه باش تجيبوه هو هذاك. هنا دوك السطور كيساعدوك. صافي الكبيدات هنايا هاني كنجرب واش هو هذاك، هانتوما راه جاني هو هذاك نيشان. صافي غادي نحيد له داك الورق ديالو ونحطو فوق، هانتوما البنات ونحطو فوق الفران. جا البنات غزال والله الا جا فن، وما بقيتش كنحير مع داك كندير الثوب ولا كندير، كتبقى تمشي ليه وتجي كيبداو يزهقوا، كيبداو تحيدو هكا حطيتي فوق منهم شي حاجة كتبقى كتلعب داك المنديل اللي درتي فوق منه ولا شي حاجة. ولا كنت كندير انا هكا الميكات ديال كنديرو على الطبالي ديال الماكلة، كيبداو يمشيو ويجيو وكتضيع الفورما ديالهم، ما كيبقاوش شادين مزيان فوق الفران ولا فوق الماكينة. هادو هانتوما البنات كيجيو فنين، كيجيو لاصقين، ما كيمشيو ما كيجيو، واخا تقيسيهم بشي حاجة ما كيتحركوش، كتبقاي كتمسحي من الفوق غير من الغبرة هكا يومين 3 ايام، كتبدا دوزي المنديل ديالك كتمسحي غير من الغبرة وصافي، كيبقى كيطول معاك مده طويلة. هاد الكواغط هادو راني جمعتهم لولدي، قلت له تخرج فيهم التمارين مضيعوش. المهم شوفوا كيف كيجيو البنات. صافي كنحط المسائل ديالي اللي كنحط هكا فوق الفران، هذا العباد اللي عندي كندير فيها الزيت وال confiture والزيتون والفرomاج، كنحطها فوق الفران هكا، وكتحط الديكورات ديالكم اللي عندكم متوفرين هكا، وكيجي المنظر زوين. هانتوما البنات بابسط الوسائل كيجينا المنظر زوين في الكوزينة. صافي الكبيدات هذا هو المنظر اللي جاني فوق هنايا. بغيت نشارك معكم حتى هذا ال chauffe-eau اللي اول مرة هنايا، راه اول نهار عنده هاد ال chauffe-eau، ركبو راجلي مول الدار هنايا راه ركبو، شرينا فيتكو، حيدنا داك القديم اللي كان. المهم البنات اول مرة انا نشري هذا الشكل هذا ديال فيتكو، المهم اللي سبق لها وعندها ومجربه تعطينا واش صادق لها ولا لا، تكتب لنا في les commentaires لتحت اللي عمرها جربات هاد ال chauffe-eau ديال فيتكو. صراحة شكرونا مولاه، والثمن مناسب، وعنده ديك الارقام زعما الدرجة ديال الحرارة اللي بغيتي، بحال دابا الحال سخون. انا كنوري لكم هنايا القديم، شوفوا القديم البنات نط فيه العافية، والله الا نط فيه العافية هذا القديم ولا حالته. صافي حيدنا القديم وركبنا واحد اخر جديد. وهنا البنات في العشية خرجنا انا واختي مشينا للفاس لواحد الجرده اللي رائعة واعرة واعرة، واحد الجرده كاينه في فاس فنه البنات، نقية غزاله غزاله غزاله، كيبرد فيها كيفوج فيها الانسان وكيبدل فيها الجو. غزاله هاد الجرده، شوفوا البنات كي دايرة فنه فنه فنه. واحد المناظر البنات اللي في هاد الجرده غاية في الروعة، شوفوا على لا نافورة كي دايرة، شوفوا شحال فنه غزاله على منظر فيها الخضوريه غزاله البنات. هاد الحديقة هادي الناس ديال فاس راهم كيعرفوها، الحديقة اللي سميتها حديقة جنان السبيل. شوفوا البنات نقية نقية، ما تصيبش خشه طايحة، ما تصيبش شي حاجة طايحة في الارض. ما كتعرفوا الحديقة راهم كيتساقطوا الاوراق، ما تصيبش فيها شي حاجة طايحة في الارض، معتنين بها واحد العناية الصراحة، الله يعطيهم الصحة. هنا البنات اللي بغى الراحة النفسية وبغى يرتاح ويتصنت العظيمات ويجي لهاد الجرده هادي غزاله، فيها واحد الهدوء البنات، والله الا فيها واحد الهدوء. هنايا عاود فيها واحد البحيرة، هنايا غزاله فيها واحد البحيره. المهم الانسان غير يمشي يحطي مع وليداتو هكا، لا يمشيو يطيحوا ولا شي حاجه. هانتوما البنات شوفوا على منظر في هاد البحيره، الجريدات ديالها فيها هكا غارسين فيها فليو، دايرين فيها الزعتر، زعتره، الخزامه. المهم كيغرسوا الغرس وكيديروا حداه، كيكتبوا حداه هكا السمية ديالو ديال داك الغرس. غزاله البنات، شي حاجة اللي واعرة فنه فنه هاد الشرطة هذه كتحمق. هانتوما البنات شوفوا الخزامه، دايرها الخزامه، راه دايرين ها هي ديما كتبان مقلوبة خزامه، واحد الريحة عاطيه منها فنه. ودايرين هكا جليسات، كيبغي الانسان يجلس يرتاح كيتمنظر ويتمعن في هاد المناظر الخلابه. شوفوا الاشجار البنات هنايا، راه الاشجار راه عندهم هكا السميات ديالهم، بالنسبة اللي كيعرف هكا وهذا راه كيغارسين تما شي شجر بالاسماء ديالهم. هانتوما كما كتلاحظوا البنات كنوريكم راه مكتوبة هنايا حديقة جنان السبيل، دايرين لها هذا المنيظر هذا غاية في الروعة. زال البنات هاد الحديقة اللي كان بعيد هكا وجا الفاس غير يدوز يزور هاد الحديقة هذه لانها فنه. شوفوا الدخلة، حنا دابا حنا رحنا خارجين غاديين ودايرين لها فهاد الدخلة هكا هاد الطابيه خضراء. هانتوما البنات شوفوا على الطابيه غادية حتى لهيه، والماء واحد المنظر غزال، واحد كتسمع داك الصوت ديال الماء. وهنايا راه غير كيظلم هكا الحال، راه كيديروا واحد الضوء، عاود كتصيب هنايا واحد الضوء مع الماء، المهم واحد المنظر غزال فيها هاد الشرطة هادي كتحمق. المهم بدلنا الجو انا واختي الصراحة، فوجنا وكتغير النفسية هكا ديالك، كترجع بواحد الطاقة ايجابية. صافي البنات هنايا ها نتوما شوفوا المنظر، شوفوا المنظر في الخرجه هنايا، ولا منظر ديال الماء كيحمق مزيان، واحد البرودة هنايا فنه. وهنايا البنات من بعد ما خرجنا من ديك الحديقة جينا هنايا الباب بوجلود. شوفوا الزخرفه ديال هاد الباب، الدخلة ديالو كيجيو لينا السياح هنايا. المكان اللي غزال هنا كتواجد هنا الشباكيه على طول العام، الحلويات الاشكال ديالها، السمن، الخليع، علاش ما قلبت. شوفوا الزخرفه البنات ديال السقف د هاد البلاصة هادي، المنظر فن غزال. هنايا عاود الانسان كيبدل الجو كيفوج هنايا، وكتشوف اللباس التقليدي الانواع والاشكال ديالو. كاينه الجهة ديال البخور، العود، عاود شي حاجة زوينة كتشم الريحة من بعيد البنات طالقينها. شوفوا الزخرفه البنات، شوفوا لاصق شحال فن، شوفوا لا منظر غزال. هاد البلاصة حتى هي ديال باب بوجلود، ها هي البلاصة ديال التوفره ديال البخور، باش ما قلبتو البنات كيتواجد هنايا. المهم البنات خليتكم على خير وفرجه ممتعة، ولا يخطيكم عليا، والى اللقاء في فرصة مقبله ان شاء الله.